السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان والأخوات، مرحبا بكم في une autre vidéo على البورتفوي فيكتيف ديالنا اللي درنا لا سمين لو ديبي دو لا سومين، يعني لاندي. ديسيدينا اننا نلونسيو هاد لافير هادي ديال البورتفوي فيكتيف باش نتعلمو جميع كيفاش نخدموه ونبقاو نسويفيو كيفاش غيديفلوبا بوندون لا سومين. بيان سور غادي لا فيديو اللي غادي تكون على البورتفوي فيكتيف غتكون دو فاسون hebdomadaire، دونك شاك في لا فان ديال لا سومين، في شاك فان دو سومين غادي يكون عندنا اون فيديو، ولا كل يوم سبت او احد في الصباح يكون عندنا واحد الفيديو اللي غادي يغوبريزونتي لنا كاع داكشي اللي درنا من قبل في هذيك لا سومين، ونشوفوا لي ريزولطا ديالنا واش اون اتان نو زوبجيكتيف او لا. دونك هذا هو اللي كان بالنسبه للناس اللي يفول ان سويفي كوتيديان، فاش بونس انه راه كاين واحد لو لين en dessous ديال لا فيديو في لا ديسكريبسيون، هذاك لو لين ديال واحد الجروب تيليجرام. الوغ في هذا الجروب تيليجرام جو في في انني نقدر غادي نكومونيكي الا كان شي حاجه دارت في كور لا جورني، غادي نكومونيكي على الاخوان اللي معنا ديجا اللي ديجا معنا في ديك في لاشين تيليجرام. دونك هذا بالنسبه للناس اللي ils veulent encore suivre vraiment au détail شنو درنا وشنو ديسيدينا jour par jour. دونك هذا ما كان. نبداو على بركة الله. Alors, نبداو بيان سور بنوتر كارني دوردر ديالنا. اخر حاجه خلينا نهار الاثنين خلينا لوردر ديال المناجم ديال 980 3 زاكسيون 900 ثلاثه لي زاكسيون في 980 درهم. كنا خليناها ودازت. كنا درنا لو 9 لا عقلتو، دونك الجمعه اللي فاتت، وداز لو 11، يعني 11 داز نهار 3. اللوردر الاخر اللي دوزنا هو اللوردر اللي كنت حطيت واحد اللوردر الثاني من بعد ما على ميكرو داتا. هاد المره غادي تقول لي ميكرو داتا غادا في الهبوط، غادي نقول لك جي كخوا انها غادي تطلع فريمون، لان شوف كما قلت لكم ماتيماتيكمون الريزولتا ديال تي 1 كان مزيان بزاف. الريزولتا ديال اس 1 راه اس 1 راه النص ديالها هو تي 1، دونك اذا كان عندك 50% ديالك انت مزيانه، ففريمون باش تكون عندك اس 1 ناقصه راه خص تكون دوزيام تريمستر، يعني 3 شهور الثانيين، ولا 3 اشهر من ماي من افريل اسمحوا لي حتى لجوان، خصها تكون كاتاستروفيك باش تابسوربي كاع داكشي اللي درتيه في التريمستر الاول وتخرج عليك. سكي ني با لو كا، سي سور كو سي با لو كا دون لو كادر ديال هاد لا بانديمي. دونك داكشي علاش انا جو بوزيتيف. ما حدا كتهبط شاك باليي، شاك باليي كتهبط ليه كناخد فيها 4 اكسيون ب 470 هاد المره. دونك حتى هذا تيكزيكوتا وداز اليوم. دايوغ لو كور سي روبري من بعد ما وصل ضرب في 470 وطلع. بون سي 2 جور هادي هو كيضرب في 470 وتيرجع. من قبل ما شفناه ما شفتهاش، مي فيكو شفتها من افون زعما في البارح حطيت لوردر ديالي في راسي. فمن بعد شنو عندي عاوتاني دي زوردر اللي حطيت جداد، هادو كاملين حطيتهم اليوم، وواحد حطيته الصباح اليوم. ما لا ميم شوز اللي درت في البورتفوي الحقيقي ديالي هي انني قلت فيكو المناجم دابا هابطه غادي نشدها في الاخر ديال لا جورني اللي كان هو 882.3، غير الا دارت موان 4% وعاودت تروسيزات من بعد فواغ الي ديفني بوزيتيف فغادي نشدها. الريزونمون ديالي وقع زعما طرا هو هذاك، ما وصلتش حتى ل 882.3، وصلت ل 888، ومن 880 طلعت حتى ل 947. يعني كون خديتها ب 880 وباتها في لا ميم جورني في 947 كنت غنقدر ندير واحد 2% حتى ل 3% ديال لو كا في اون جورني وكانت غتكون بخير. مي مالوغوزمون سا سيتي با اكزونود. جو ليس مون اوردر حتى الاثنين في الصباح نشوف كارني دوردر اللي كاين ونديسيدي لا فالور اللي غادي نحط هنايا. ميتون 10 حتى هي دونك بالنسبه لي سي اون اكسيون اوسير، واللي غادي رانا كنتسناها في هذا لو سيبور ديال 210. عليها 212 دابا، الا هبطات في 210 اكزيكوتي لي 10. اول مره غندخلوها في البورتفوي ديالنا هنا فيكتيف. التجاري وفا بنك سي اون نوفيل سميتو سي اون نوفيل اكسيون اللي بغينا انسيريو، وغادي نحاولوا غادي نقول لكم علاش دون الجرافيك. راه اجوتيت الجرافيك هنا. بالنسبه لميتون 10 لو لين فيغ لا فيديو، اخر فيديو اللي درنا على ميتون 10 غادي يكون في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو ديال هاد لا فيديو. بون
اخيرا عاوتاني في لافان دو لا جورني كيبان لي ان 890 واحد السيبور مزيان دابا المناجم، سيتادير ان اصلا اقل من 900 بوتيتر il est acheté parce que peut-être on est que la correction peut-être زعما c'est en fonction ديال les courbes ou ديال l'analyse technique ديالنا. on est sur un bon support ما بين 890 حتى ل 800 حتى 900 déjà, donc نقدروا ناخذوا en fait حتى 940. Mais je préfère ne pas prendre في 940 داكشي الا هبطات encore je pense انها تقدر تهبط. Je suis pas sûr ولكن الا قدرت تهبط نشدها هنايا. sinon alors on va attendre une confirmation تفوت 950 ولا شي حاجه بحال هكا، لان اليوم ما كانش اليوم راه elle a finalisé à 922 j'imagine si je me rappelle pas. alors هذا هو l'ordre le carnet ديال لي زاشا اللي درنا. par contre on a fait des ventes aussi في هاد لا. شنو درنا؟ بعنا المناجم اللي شرينا، بعنا هذاك لي 6 اكسيون اللي كنا شرينا نهار اللي كنا شرينا من قبل. دونك هاد لي زاكسيون اللي كنا شريناهم جو بونس شريناهم السيمانه اللي شريناهم في نهار في لاندي تشراو. وهذيك لاكسيون اللي شرينا الثلاث اللي شريناها ب 900 و 980 بعتها هي بعناها. en fait بعت كاع البورتفوي مناجم avec un ordre à tout prix. Donc c'est la même chose que j'ai fait personnellement. personnellement ما كانش عندي لا بيرت، يعني في البورتفوي الحقيقي ديالي ما كانش عندي لا بيرت، كانت عندي كاع. مي هنا vu que انني درت لكم que je dois respecter mes 10%، وكانت باينه لي انها تقيس لي 10%، donc il a fallu que mes 10% ديال ستوب لوس ديالي. donc avant que le stop loss active انا خرجت ATP. aujourd'hui c'est toujours, ça tient toujours le raisonnement اللي ça me sauve. aujourd'hui elle finalise à 920، يعني كتكون عندي encore plus واحد 16 درهم de moins value par action. ضربها في 9 on est dans les environs ديال 140 درهم تقريبا. دونك هذا ما كان في لي فونت صافي بعنا غير هذوك لي زاكسيون د مناجم سويت لهاد لا شوت اللي وقعت في هاد سميتو كي بولفيرسي كاع لو شيما اللي كان لاندي. دونك الى ايتي بولفيرسي بهاد القضيه هادي. دونك هذا ما كان عندنا في لو بورتفوي ديالنا بوندون بور لي زاشا ولا فونت. قلت لكم انا نوريكم شويه في الجرافيك ديال نوريكم شويه الجرافيك ديال التجاري. سي الميم جرافيك اللي رانا مبارطاجي معكم دوبوي توجور. دونك دزنا من واحد لا زون ديالنا نورمالمون سي زون اللي كناخد فيها انا ما كنتريديش اونتر لي زون، جو تريد في لي زون. مي ايفونتويلمون كون جو فوا كو لا توندونس elle est claire كنقدر ناخد افون لونطري او لا فلاس او كور. داكشي اللي كان وقع لنا زعما خدينا في 300 سي جو مغابيل خدينا في 300 وي. دونك خدينا في 378. دونك دون لا زون داشا ديالنا فين شرينا لاكسيون اللي عندنا. bien sûr elle a évolué في le sens اللي بغينا. donc elle a augmenté, le prix a augmenté من 378 دابا راه 387 passé ل 10 ce qui est une bonne chose. par contre الا لاحظتوا انني j'ai mis un ordre على 381. donc غير je me dis que si elle revient ça va être هنا تولي un support غادي يضرب فيها باش يعاود يكمل. يعني au cas où il y a comment on appelle ça une correction فغادي تجي على لو سيبور ديالنا وغادي نستافد منها انا باش غادي نشري في هذيك اللحظه. داكشي علاش حطيت هذاك لوطر ديالي. سينون دي كو جاريف لهاد لا زون هذا جو كومونس ا اشتي في هاد لي بري ما بين 395 حتى 400 اون بارتيكولير في 400 اون فيت. الا كانت سور باينه ان كاينه كارني دور شارجي فنقدر ناخذ ما بيناتهم. الا بالي الكارني دور شويه ضعيف فغادي كنتسنى الاسورتي، يعني جو بوزيسيون 400.5 مثلا. هذه كيفاش تندير انا في هذا لو تريدينغ زون باغ زون. بيان سور لوبجيكتيف ديالنا هو 420 اللي جاي من بعد. مي جوسكا بريزون راحنا اون فاليد لو شيما بوتيت ا بوتيت. راه داكشي غادي بشويه. الار اس سي ديالنا il continue sa hausse ومازال عندنا ديك لا كورب دو طوندونس ديالنا اللي دامت دوبوي لا شوت ديال الكورونا. وحنا عندنا هاد لا كورب دو طوندونس ديالنا كون فا سويفر لان اشاك توشي ملي كيهبط لها سي مون مومون داشا اون فيت.
Donc on va suivre Inch'Allah l'action tout simplement doucement. Bien sûr الأرباح اللي هذه c'est une action à long terme. هذه تاخذ من تجاري وغتبقى متبعة pour le long terme. لأنها فيها ربح mais à long terme, voire même moyen terme. Alors, d'abord, récapituler un peu le portefeuille ديالنا. Le portefeuille ديالنا شنو باقي فيه؟ فيه les positions اللي خدينا lundi soir, juge ديال les positions اللي كنا واخدين لاحظتوا عندنا امتى دخلوا في البورتفوي كاع هادو سي لي بوزيسيون القدام من قبل فاللي تزاد بيان سور نقصوا المناجم اللي خرجنا وتزاد لا نوفيل اكسيون اللي خدينا ديال ميكرو داتا 470 aujourd'hui même le prix رجع 477 donc le raisonnement de prendre 470 كان intéressant aujourd'hui pour les autres ديسوي كان طالع عاودت رجعت ل 406 راه كثر من داكشي باش خدينا حنا سي بيان مي سي با لا مونتي اللي باغيين بغينا اكثر داكشي علاش لي ريزولطا ديالنا تقريبا كلهم ماشي تقريبا كلهم نيجاتيف دونك كلشي باقي نيجاتيف encore très négatif normalement car c'est un positif à la fin de la semaine mais vraiment pour espérer ان يكون عندك une semaine كتدخل فيها en position وتحقق فيها في الربح vraiment c'est pas aussi facile c'est pas aussi facile la semaine normalement اللي كتدخل فيها en position كيكونوا عندك لي كو ديالك اللي كيطيحوا لك الربح ديالك رابيدمون اللي كيطيحوا لك لي بورسونتاج ديالك رابيدمون دونك جو بار ديال لي كوميسيون لي تاكس اي تو اون فوا كتزيد وكتعطيها واحد الفرصه نورمالمون خصنا نعطيوها 2 سيمين ولا 3 سيمين هذيك الساعه كيبان لك البورسونتاج كي دوفيان بوزيتيف مي نوبيش داكشي علاش حنا كنخليو داكشي علاش غنخليو هاد par position يعني par exemple la semaine prochaine peut-être que ça va évoluer dans un sens positif غيبانوا لينا امتى بداو كيبانوا بوزيتيف de toute façon و à ce moment là نردوا لو سويفي ديالنا en fonction ديال هذيك لا دوري هادشي اللي غادي نديرو ان شاء الله bien sûr le portefeuille d'abord اللي en action c'est 10 milliards تقريبا alors il عاودنا جمعنا شويه هادشي باش نخرجوا دي بيرفورم يكون بلو كلير les actions اللي عندنا دي سوا ميكرو داتا والتجاري la valeur اللي عندنا vous la voyez ici donc شحال عندنا en pourcentage وهذا هو المهم ديما ريزوني بالبورسنتاج ونسالك لي فالور دي سوا 33% 47% بالنسبه للميكرو داتا و 19% للتجاري وفاء بنك داكشي علاش اي انتريسون بالنسبه لنا اننا اوغمونتي شويه لي بونكير التجاري وفاء بنك باش ما نكونوش ميزين كاع فلوسنا في الاي تي باش بلا تهرس ما يهرسناش aujourd'hui c'est un portefeuille à haut risque 80% فيه في un seul secteur c'est à bannir c'est ne pas à faire ولكن لا لاحظتوا on est en train de construire هذا البورتفوي داكشي علاش دونك راه يلاه البدايه les résultats bien sûr ils sont tous négatifs كاملين je rappellerai une seule chose هاد les résultats هادو مثلا هاد le pourcentage هذا il considère le سميتو il considère les frais اللي عندك في la vente وفي l'achat يعني راه كان إلا جيتي تشوف نورمالمون il a considéré 1,43% في l'achat و 1,43% في la vente خصها تكون عندنا ناقص 2.86 or on est في كاع لي بوزيسيون ديالنا قلبنا د لا فالور في الخساره دوكو فسا فو دير كو سا ايفولي فويغ لا هوس ولكن راه مازال محتاجه شويه الوقت الوغ الطابلو دو بور ديالنا اللي شفنا بيان سور تشوفوا هاد لا بيريود هادي مي حاول نحط حتى لا بيريود اللي من قبل لو كابيتال انفيستي ني با شونجي 20 000 درهم اللي كنا بدينا بها دايوغ bon pour une saucisse pour garder زعما داك l'esprit fictif وداكشي راه دوزنا لي 20 000 درهم اللي قلنا غادي يدخلوا لا سيمين بروشين ديجا دار لوردر دو فيرمون فيكتيفمون وان شاء الله غادي يكونوا عندنا لاندي على بروميير اور ولا غادي نقدروا نبوزيسيونيو عليهم دي زوردر ان شاء الله في لاندي كيف ما غادي تشوفوا معنا لا سيمين بروشين ce qui est en opération c'est-à-dire دابا اللي رانا حاط 8900 درهم اللي راه مازال ما تيكزيكوتاتش الكاش ما بقاش عندي تقريبا 82 درهم لا فالور ديال الكابيتال 10000 درهم البورتفوي كامل الا حسبتيه بهذا الشيء كامل فنزل 19000 درهم و 74 درهم يعني عندي ناقص 4.63% الوغ كو انا خصو يكون عندي بلس 0.25% يعني انا خصها تكون عندي 20050 درهم ما قدرناش نوصلوا لها في هاد لا سيمين سي با غراف نحاولوا نكملوا باش نشوفوا واش اكوز ديال لو فيت دو لو فير بار سيمين او لا سي اكوز دي زاكسيون كون شوازي
فهذا هو لو كا بوسيبل ساشون كأن في الكا الحقيقي ديالي فكنخدم دي زوبجيكتيف مونسويل ماشي hebdomadaire غير باش نبينو دي زيفولوسيون hebdomadaire داكشي علاش فالريزولتا دابا ناقصات لنا 925 درهم اللي طايحه لنا من البورتفوي ديالنا سي اون روج هادشي علاش. Alors, il a un peu plus de détails pour la semaine. بدينا lundi ناقص 1.83%. Mardi la cassure ديال المناجم. Mercredi la casse الحقيقية ديال المناجم فيها فين بعنا. وفي jeudi un peu de baisse لأن دوزنا ان نوفو اوردر شرينا شي حاجه دونك خلصتي دي كول اللي ما كيبانوش دونك هم لي كوميسيون ديك 1.43% اي بورتون راه ريكوبيرينا فيو كو لو كور عاود طلع فهداك الشيء علاش عندنا غير ناقص 4.63%. غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم ما كاينش سين جورني فيريي دونك اون مانتيان لي ميم فالور. وهذا غادي تكون بهذا غادي نكون كملنا لا فيديو ديالنا على البورتفوي ديالنا في هاد لا سيمين. On espère, Inch'Allah, Rahim, que ça va bouger vers un côté positif. D'ailleurs, j'ai mis ça en vert, mais normalement, c'est une en rouge, mais je m'excuse. La prochaine fois, on va la tracer correctement. دونك الاخوه هذا ما كنشكركم بزاف على المتابعه وعلى لي كومونتير اللي كتخليو لينا واللي كيشجعونا باش نزيدو لقدام. فريمون سا ما في بليزير دو فوار انا لا فيديو الاولى على هذا البورتفوي سا اتيري بوكو داتونسيون parce que elle a généré beaucoup de vues, ils ont interagi avec la vidéo et donc الناس محتاجين لهذا le genre d'exercice اللي غنديرو. En fait c'est un exercice راه سي هذا سي واحد التمرين اللي غادي نديرو باش كنتمرنوا كنطبقوا فيه pas mal de choses وكنشوفوا لان فريمون كنحاول ندير داكشي كيف ما تنديرو في البورتفوي الحقيقي ديالي يعني مثلا نحاولش نبين لكم واحد لو كوتي الوردي راه السيمانه الاولى خارج اون غروس بيرت اون غروس با تري تري غروس مي اون تيرم دو بورسونتاج ديما ريزيوني بالبورسونتاج يكون عندك ان بورتفوي ديال 10 مليار وخسر فيه 1% او لا يكون عندك ان بورتفوي ديال 10 مليون وخسر فيه 1% سي لا ميم شوز بور مو فيو كانك لان لو بري لي انديفيدويال باغ اكسيون دونك ملي الا زدتي ب 1% راه تزاد على كلشي ولا نقصتي ب 1% تنقص على كلشي. سي فري كوم ملي كتاخد ملي كتكوميلي ارباح تيكونوا بزاف مي بون دونك داكشي علاش جو سوي تري رافي دو كونتينيي هاد لا سيري هادي ونحاولوا ناميليوريها اون فونكسيون ديال فو كومونتير بيان سور والاراء ديالكم اللي هما اللي كيخليونا نزيدو قدام. شكرا بزاف مع السلامه.